بالسلام يحلى الكلام مع أغلى البنات. نتمنى تكونوا لاباس في حياتكم هانيين. اليوم خيرنا نبتة الخزامة ولا لافندر، واللي تعتبر من النباتات العطرية اللي عندها ريحة قوية وحارة واللون تاعها بنفسجي. رايحة نقدم لكم مختلف الوصفات اللي قادرين نستخرجوهم من هذه النبتة، ورايحة نقدم لكم ماسكات تستعملوهم من هذه العشبة. أول حاجة نطرق ليها هي الفوائد تاع الخزامة للبشرة، حيث أنها تساعدنا على علاج حب الشباب وتنحي الآثار تاعها والبثور، ترطب البشرة وتعالج الجفاف وتنظف المسامات، كما تجعل البشرة ناعمة ولامعة. نقدم لكم نوع من الماسك اللي يخلي البشرة تكون لامعة وناضرة. قبل ما نديروا الماسك بطبيعة الحال لازمنا تفتيح المسامات، ورايحين نديروا بخار خزامة اللي رايح يكون عبارة عن قدر تحطي فيه خزامة تخليه يغلي، وتديري سربيطة منشفة على راسك باش هذاك البخار ما يروحش منه يقعد محصور مع وجهك، وتخليه واحد 5 دقائق يطلع هذاك البخار الوجه تاعك باش المسامات يتفتحوا ويساعدوا البشرة تستفاد من لي ماسك اللي راح تديريهم. ومن بعد تجيبي كسرونة حطي فيها 2 مغارف عسل مع 3 مغارف بودر الخزامة ومغرف من المورد، ونترك هذا الخليط أو الكريمة على الوجه لمدة 15 دقيقة حتى ينشف هذاك الماسك، ونغسل بالماء الدافئ. ومن بعد نروح نديرو الترطيب بزيت الخزامة، فيه فوائد مليحة بزاف زيت الخزامة، تلقاوها عند العطار. لو كان تسيبو اشريو الماركة المصرية الكابتن. أما فيما يخص الخزامة للجسم فهي تعالج بزاف من الأمراض كما الأرق والتوتر النفسي، وتحسن الجلطات، تلقاوها بعيد الشر علينا في الأمراض الكونسير. بصح يستحسن أنك تخلطي القليل من النعناع في شاي الخزامة هكذا باش الأعصاب تاعك تركح تسترخي. كيما نلقاوها تاني تعالج لنا الإكزيما الجلدية، وذلك من بعد ما تطحنيها وتخلطيها بالعسل وتحطيها على بلاصة الإكزيما، كيما تنشط الدورة الدموية للرأس، تعالج القشرة والشعر الضعيف. كيفاش نعطيو الخلطة هذه؟ نديرو تاني نغليو الخزامة ونزيدو لها قطرات من الزيت، نحطوها في قرعة على شكل بخاخ، نبخو شعرنا 20 دقيقة، نخليو قاعدك مشمخ. هذا حيساعد انه يعالج تقصفات الشعر ويعالج الشعر الضعيفة وينحي مام القشرة. عندنا الخزامة تاني تستعمل طرد الروائح الكريهة من المهبل، تغسلي بها حتى تدير رائحة مليحة للمناطق الحساسة وتنحي هذيك الريحة تاع البكتيريا. كما نعتبر الخزامة من النباتات العطرية اللي نستعملوها في بيوتنا وفي الخزائن تاعنا، واللي تخلي الرائحة منعشة. نستعملوها هذاك اللي يتبع ملح الخزامة، نقدروا نستعملوه في حمام، نقدروا نستعملوا الأعشاب ولا الملح الخزامة نديروه في حمام ونريحوه في الحمام هذاك ونسترخوه. كما هذاك الملح نستعملوه لترك الرائحة الطيبة في المنزل، في الغرفة، في الحمام، في الخزانة، راح يترك لنا رائحة بزاف شابة.
في الآخر ننصح باستخدام هاد النبتة لأنه الفوائد تاعها نستعملوها وتساعدنا بزاف في الحياة اليومية تاعنا أقل أسعار، يعني راهي رخيصة ماشي غالية، ماشي نبتة نقدروا حتى نلقاوها مغروسة برا. ونتمنى أنكم استفدتوا واستمتعتوا بهذا الشرح اللي قدمته لكم، وإن شاء الله نتلاقوا في فيديوهات أخرى لنباتات أخرى وفوائد أخرى ونصائح ما يخص البشرة والماسكات والخلطات. إن شاء الله راح نستفادوا منها، وراح كل هذا الشيء راح نلقاوه في قناة الرشاقة والجمال الطبيعي. سلام. بالسلام يحلى الكلام مع أغلى البنات.